السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو آخر من فيديوهات Arabic Voices، طريقك لتعلم العربية. اليوم سنتحدث عما قاله وسيم بشأن استخدام الحاسب الآلي، وسنعلق على ما استخدمه من كلمات ومصطلحات مختلفة. فهيا بنا نبدأ في الصفحة 160. يقول وسيم: يتعامل الحاسوب مع كميات ضخمة من المعلومات كما يتمكن من حل المسائل الرياضية المعقدة. ويستخدم وسيم هنا الفعل يتمكن، والفعل يتمكن بمعنى القدرة أي يقدر على، يتمكن من بمعنى يقدر على. وعند استخدام الفعل يتمكن لابد وأن تستخدم حرف من بعده، يتمكن من فعل شيء ما. فالحاسوب يتمكن من حل المسائل. فيمكنك أن تقول مثلا: أنا أتمكن من إدارة وقتي، أتمكن من حل المسائل، وهكذا. تمكن من فعل شيء ما. عظيم. بعد ذلك ننتقل إلى السطر الرابع، حيث يقول وسيم: كما يتمكن من استيعاب آلاف البيانات بسرعة متناهية ودقة تكاد تكون عالية جدا. يستخدم وسيم هنا كلمة تكاد، وكلمة تكاد بمعنى تقريبا. يمكنك أن تقول ودقة تقريبا تكون عالية جدا، ولكن الأدق أو الأفضل أن تقول تكاد، وإن كان كلمة تكاد تعني تقريبا. تستخدم كلمة تكاد عندما تكون يعني الشيء مقارب جدا لما تريد أن تخبر الشخص به بعد كلمة تكاد. فيمكنك أن تقول مثلا: هو يكاد يكون الأفضل في مجاله. فربما ليس هو الشخص الوحيد هو الأفضل، ولكن هو يكاد يكون الأفضل في مجاله، تقريبا هو الأفضل في مجاله، يكاد يكون، تكاد تكون، وهكذا. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السادس، حيث يقول وسيم: قام الحاسوب بتغيير الطريقة التي كانت مستعملة في تأدية العديد من الأعمال والمهام. ويستخدم وسيم هنا كلمة أو فعل تأدية، أو المصدر تأدية مع الأعمال والمهام. وعند استخدام كلمة أعمال أو كلمة مهام غالبا ما نستخدم مع المصدر تأدية أو الفعل أدى. أقول: أقوم بتأدية مهامي، أقوم بتأدية أعمالي، كذلك أقول: أقوم بتأدية واجباتي. فعند استخدام أعمال، مهام أو واجبات غالبا ما نستخدم الفعل يؤدي معها: أؤدي أعمالي، أؤدي مهامي، أؤدي واجباتي، وهكذا. ننتقل بعد ذلك إلى السطر التاسع، حيث يقول وسيم: كما ساعد العلماء على فهم العديد من الظواهر. ويقول وسيم هنا: ساعد العلماء على فهم العديد من الظواهر. نريد المراجعة هنا سريعا على ما كنا قد شرحناه من قبل. عند استخدام الفعل ساعد نستخدم معه حرف الجر على، يساعد على، هذا يساعدني على فهم القراءة، وهكذا. وهذه مراجعة سريعة لما كنا قد شرحناه من قبل. في السطر العاشر يقول وسيم: عملت الحواسيب على تغيير الطريقة التي كانت سائدة في تأدية العديد من المجالات مثل الأعمال التجارية. ويستخدم وسيم هنا كلمة سائدة بمعنى منتشرة. كلمة سائدة تعني منتشرة. يمكنك أن تقول التي كانت سائدة في تأدية العديد من المجالات، أو التي كانت منتشرة في تأدية العديد من المجالات. فكلمة سائدة بمعنى كلمة منتشرة. يمكنك أن تقول: هذه مثلا عادة سائدة في المجتمع، هذه عادة منتشرة في المجتمع. بعد ذلك يقول وسيم في السطر 23، يقول وسيم: وذلك لمساعدتهم في جميع حاجاتهم، وهنا برزت أهميته. يستخدم وسيم هنا مع كلمة أهمية، يستخدم مع الفعل برز، وغالبا ما نستخدم الفعل برز مع كلمة أهمية.
نقول أن أهمية شيء أصبحت من الضرورة. فيمكنك أن تقول مثلا برزت أهمية الحاسوب في القرن 21، أو برزت أهمية التكنولوجيا في القرن 21. برزت أهمية، غالبا ما نستخدم الفعل برز مع كلمة أهمية. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 28، حيث يقول وسيم: يصبح مسيطر أكثر فأكثر على نفسه وأذكى أكثر مما يسهل استخدامه أكثر فأكثر. نجد أن وسيم هنا استخدم كلمة أكثر فأكثر أو عبارة أكثر فأكثر مرتين في السطر 28 وكذلك السطر 29. وعند استخدام صيغة التفضيل بعدها حرف الفاء وبعدها صيغة التفضيل مرة أخرى، هذا يعني أن شيء يستمر في التطور، يستمر في التحسن. هو يقول يصبح مسيطر أكثر فأكثر، أو وكذلك استخدمها في السطر 29 مما يسهل استخدامه أكثر فأكثر. فهذا يعني أن التطور سريع ومستمر، أن التطور سريع ومستمر. يمكنك أن تقول مثلا: أصبح تحدث اللغة العربية بالنسبة لي أسهل فأسهل. وهذا يعني أنه كان هناك تحسن مستمر. أسهل فأسهل هو تحسن مستمر ودائم. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 33، حيث يقول وسيم: بحيث أنها قد تحل مكان البشر في القيام بمهام لم يعد الإنسان يرغب في القيام بها. وهنا يستخدم وسيم الفعل يعد في النفي، وغالبا ما نستخدم يعد في النفي، حيث نقول لم يعد شيئا ما يحدث، وغالبا ما نستخدم هذه الصيغة في النفي. نقول مثلا: لم أعد أرغب في القيام بهذه المهمة. لم أعد أرغب. لم يعد الحاسوب بأهمية بالنسبة لي، وهكذا. فنستخدم يعد مع أو في صيغة النفي، وهذا يعني أن الأمر قد تغير. لم أعد أرغب في الذهاب إلى المكتبة، وهذا يعني أن تغييرا ما قد حدث. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 35، حيث يقول وسيم: بعض البشر يعتقدون أن الحاسوب هو نتيجة لكسل الإنسان على القيام بالأعمال. فيستخدم وسيم هنا نتيجة لي، وهذه العبارة تعني بسبب. بعض البشر يعتقدون أن الحاسوب هو نتيجة لكسل الإنسان، أي هو بسبب كسل الإنسان. وكما ترى نتيجة لي نستخدم حرف اللام بعد كلمة نتيجة، وبعد عبارة نتيجة لي شيء ما نستخدم المصدر كما ترى لكسل الإنسان. لكسل الإنسان هذا نتيجة لإهمال العمال، وهكذا. نتيجة لي تعني بسبب. يمكنك أن تستخدم نتيجة لي أو بسبب لتعني نفس الشيء. يمكنك استخدام هذه أو هذه الكلمة أو الكلمة الأخرى بمعنى واحد، ولكن تذكر بعد نتيجة لي نستخدم المصدر. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 36، حيث يقول وسيم: إلى أن معظم الناس لا يوافقون الرأي. وهنا يريد وسيم نفي ما قد أو الاختلاف مع ما قد قاله من قبل. وهنا يمكنك أن تستخدم إلا أن عندما تختلف مع شيء قد ذكرته من قبل. يمكنك أن تستخدم إلا أن، وهنا تعني لكن. وكما ترى هنا فكلمة إلا أن تعني لكن، فيمكنك أن تقول إلا أن معظم الناس لا يوافقون الرأي، أو لكن معظم الناس لا يوافقون الرأي. فإلا أن تعني بمعنى تعني لكن. يمكنك استخدام هذه أو ذاك للاختلاف مع شيء
قد ذكرته من قبل. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق على ما قد قاله وسيم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.